تحية مجددة مشاهدينا الكريم في الجزء الثاني من برنامج ضربة في البالون. ما زلنا مع ملف مولودية الجزائر والحدث أو الأحداث عودة عمر غريب على رأس مولودية الجزائر اللي راح نسمعوه تصريحاته خلال الندوة الصحفية اللي عقدها رفقتها حرش. كان معكم حرش صباح وبعدها كان مع عمر غريب خلال الندوة الصحفية. باين واش ديتيت واش كدا، وانا كلاعب نحترمهم ونقدرهم وكذا، بصح ماشي مليح واحد يسب الناس ولا يهضر على الناس واللي قال عليا كلمه ماشي مليحه نقول له ربي يسامحك. راه خوك عمر، راني قلت لك خوك عمر مسؤول الاول على الفريق مولودية الجزائر. خوك عمر قلت لك باللي ان شاء الله الا كتب الله، قلت لك بالوقت نشوف الناس اللي يوالموني نجيبهم يخدموا معايا. وهذا السي حارش سيتي لو بريزيدون دو كونساي دادمينستراسيون، يشوف المشاريع كي يكون مولودية الجزائر هذه كبيره، وهو حسب ما قصرت معاه عنده نظريه كبيره، عنده حوايج كان حاب يديرهم والله غالب ما خلاوهش يديرهم، داروا له لوبستاكل. قلت له هو حي ان شاء الله ولا ربما تفاهمنا باش تكون يد في اليد ان شاء الله، باش كيما نقولوا الشيء اللي كان عنده لي بروجي اللي عنده في راسه ولا اللي هو مخبيهم باش ان شاء الله ربي يقدرنا نعاونوه باش ينجم يديرهم. كما قال لك مسيو غريب، c'est un homme de résultats, de challenge. Il a parlé de ses résultats, des titres qu'il a obtenus avec le Mouloudia d'Alger. On va lui souhaiter bonne chance dans sa nouvelle fonction. On est derrière lui, tout le monde est derrière lui. Inch'Allah ربي يقدرنا الخير. هكذا. جمال راشدي، قبل ما نتكلم ربما على تصريحات عمر غريب نتكلم على تصريحات يعني حرش مسؤول سوناتراك والممثل تاع سوناتراك في هذه الندوه الصحفيه. يقول لك باللي احنا خيرنا الرجل اللي يجيب لنا القاب، الرجل اللي عود المولوديه انه يجيب القاب لمولوديه الجزائر. وشنو هو الالقاب اللي جابها السيد هذا؟ شنو هو الالقاب؟ الالقاب جات شامبيون دالجيري تاع 2010 ولي جون ايتي اوكوبي مع ليكيب ناسيونال دو فوتبول، وين المولوديه تلعب على التيتر او زبيره وهنايا افيك 2000 بيرسون نهار الماتش كونتر الام اس بي باتنا. Le dernier match en 2010. صلي على النبي، صلي على النبي. C'était le premier. Pour moi, c'était un titre, effectivement. Ou le deuxième titre, c'est la Coupe d'Algérie qu'il a remporté lorsque l'équipe était arrivée jusqu'en demi-finale contre TBSA, donc on déjà en finale contre le NAT. Si هاد les acquis هادو on les prend. أنا نقول لك واحد بكري يعرف كاع والو فوتبال اسمه بوملا، كان بريزيدون دو مولوديا ما يعرف والو فوتبال ودا لا كوب دالجيري ولا هذه ولاتهم يعني سي ان كريتير دو سيليكسيون. انا نقول لي انت يا سيد، انت تو ايتي نومي ديريكتور جينيرال، واش هما لي ديبلوم اللي عندك؟ واش هو المستوى الانتليكتويل اللي عندك؟ بالك عندك في لي ماغوي بروبابلومون تو تري فور في لي ماغوي. حنا اون فوش ديباراسي دي ماغوي، انا مار من لي ماغوي في هاد البلاد هادي، انا مار. Il faut assainir un peu la situation. C'est pas le bon exemple qu'on donne à notre jeunesse. C'est tout. Et encore, زيادة على هذا، il y a pas très longtemps كان يقول بلي انا ما خدوش في السوناتراك. السوناتراك مازال قاعده انا ما خدوش معاها. كيفاش اليوم يساكوكين مع سي حارش كي lui même حارش dénoncer les activités mafieuses تاع لا بيرسون. alors فهمت حاجه، alliance contre nature. les alliances contre nature. mais à quel dessein؟ شوف نقول لك حاجه، je pense que la venue تاع السيد عندهم un objectif bien précis. Il va y avoir des élections dans 90 jours approximativement. On veut encore utiliser le Mouloudia à des fins politiques. D'accord. Le Mouloudia ma troche. Le Mouloudia m'a supporté. Hatta candidat. Le Mouloudia ne va cautionner aucun des candidats. Il y en a marre. Mais les banderoles de 5 juillet, soutien فلان وsoutien فلان. كيما قلت لك تماك. مولودية الجزائر نادي رياضي، نادي رياضي عارف تاريخي اللي عنده المبادئ وعنده اللي يسحق كفاءات، اللي تخدم المولوديه، اللي يسحق كفاءات، اللي تخلي المولوديه هذايا نادي كبير يليق بالشعبيه تاعو، يليق بالتاريخ تاعو. دو بار سا بوبولاريتي سون هيستوار سي ان ميكروكوزم تاع الجيري. كيما تصرات في الجزائر تحسبها في المولوديه. يا دو لا ديفيرسيتي، يا دي كونتراديكسيون، يا دو مي فو رامني لي جون كيل فو يا رب العالمين. سي زبير باشي، ربما رايك في الموقف تاع حارش اليوم، كيفاش كان معكم في الندوه الصحفيه، كيفاش كان بعدها مع عمر غريب والخطاب اللي يتكلم به على عمر غريب؟ واش تحب نقول لك؟ انايا على كل حال كي درنا لا كونفيرونس دو بريس انا بيرسونيلمون جي اكزيجي، خاطر اللي تي با بريفو باش سي حرش يكون حاضر وقتها. انا جي اكزيجي باش سي حرش يحضر معنا في لا كونفيرونس دو بريس
pour démentir certaines rumeurs et certaines affirmations qui circulaient et que certains ont voulu en faire une réalité, une vérité. C'est celle-ci. عمر غريب جاء وحاوز اللاعبين القدامى. هو اللي انا قلت للسي حرش على بالك كيفاش صرات، كنت حاضر وعلى بالك باللي اجتمعنا مع المدير وها واش صرا، دوك تجي معنا في لا كونفيرونس دو بريس باش تقول لهم الحقيقه وكيفاش صرات، باللي حنايا بروبوزاو لنا هذا السيد باش يدخل معنا في الديريكتوار وحنايا رفضناه وما حبيناش ما حبطتو معايا حب الاخر دونك الى قال واش طلبت منه فهمت. وعلى بالك هو راهو فونكسيونير تاع شركه سمعت. لي فونكسيونير دون مانيير جينيرال سي لا لونغ دو بوا سمعت. قال انايا عندي اوامر راني نطبقهم. je n'ai pas de sensibilité particulière. حنايا عطاونا امر باش نستاليو سي غريب اون سيكزيكيوت. سي زبير باشي صراحه نعم عليك، علاش عمر غريب وماشي نتوما؟ علاش عمر غريب وماشي نتوما اللي تبقاو على راس مولوديه الجزائر؟ كيفاش يعني انا شوف علاش عمر غريب وماشي حنايا؟ دروك هذا سؤال فهمت لازم تسقسيه في رايك. يظهر لي انايا نظن باللي فريق تاع المولوديه ما راهمش حابين هذا الفريق هذايا يتنظم فهمت ويتنقى. انا جيت مع افيك ان بروغرام و je l'ai présenté فهمت لا ديريكسيون. انا le premier axe sur lequel je vais m'orienter c'est assainir. خاطر انا شفت خدمت قعدت واحد شهرين سمعت كارثه كيفاش. C'est une catastrophe sur le plan de la gestion, sur le plan de l'organisation. Alors, les contrats de complaisance en pagaille, des fonctionnaires. De complaisance, des contrats de complaisance au niveau des staffs techniques, que ce soit au niveau des jeunes, des salariés, CDI, qui ne travaillent plus et qui sont rémunérés. Et il y en a pas un, il y en a pas deux. Le sureffectif au niveau des jeunes catégoriques et même au niveau enfin شفت باللي كانت نظن الناس شفت بلي كانت فيها الناس تاكل شونتي كبير. الناس تاكل وباين سبحان الله. هذه فهمت سي كلير اي نت في هذا. دونك لي كونترا تاع اللاعبين كيفاش لقيتهم؟ لا لي كونترا تاع اللاعبين خالصين فهم عندهم دي كونترا. انا فهمت يسون الينيي فابوبري. انا بيرسونيلمون سمعت انا جيت كلاعب قديم. زنير كيف بن علي وفرحي كيف كاع في 4 لاعبين قدامى سمعت مدينا لهذا الفريق. حنا ما راناش نزوخو فهمت. جبنا لي تيتر فهمت. ما جبتش كاع لي تيتر حنا ما كتبنا لا تاريخ تاع الفريق لا والو. على كل حال لي جون بالك ما يشفاوش بصح الناس اللي يعرفوا التاريخ تاع المولوديه كبير ولا صغير على بالهم باللي لي بلو بيل زاني تاع المولوديه سي لا جينيراسيون تاعنا سي تاع لي زاني 70 avec la décennie où on a pratiquement dominé sur le football national. هذا واحد ما يقدر يمحي شي حاجه دكتور. كنتوا على بالكم انتم صافي قبلها باللي السيد هذاك vous a été proposé au départ et vous avez refusé. Oui. Mais هو il maintenait باللي il allait venir. Est-ce que tu ne penses pas انت qu'on vous a utilisé? شوف utiliser de quelle manière? Utiliser, c'est-à-dire ils vous ont proposé de prendre l'équipe en essayant de vous coller ce personnage, sachant pertinemment que tout le monde vous allez refuser. لا je ne pense pas. على خاطر lors de la première réunion avec le PDG de Sonatrach سمعت
قال لكم il avait reçu des injonctions. Oui, il avait reçu. وكومون سا في ذاك الوقت il n'a pas cédé ودوكا il a cédé على حسابك. Eh ben pourquoi؟ واش حب يقول هذا لوبيراتور موبيل الجديد هذا اللي عيطوا له ولا قوي؟ لا parce que je pense que le degré d'injonction il est monté d'un cran ou de 2 crans. C'est clair, net et précis. Parce que lors de la première réunion, la discussion a duré sur ce sujet-là, je l'ai dit, ça a duré un bon moment. Finalement, il a pris ses responsabilités. Bon, je m'engage avec vous, je vous fais confiance. Et on va commencer à travailler ensemble. Donc, je ne pense pas qu'on ait utilisé. Sur ce plan-là, je pense que le PDG était de bonne foi. Bon, mais à partir du moment... Non, moi je dis, ce que je ressens, je ne cherche pas à inculper ou à disculper X ou la Y. La réalité, je l'ai dit telle qu'elle s'est... رفيق واحد لما يقول عمر غريب يعني في الندوة الصحفية تانيك لما يقول أنا متطوع ونعطي للفريق من جيبي كذلك، لما يقول كذلك أنا الناس ما تحبنيش لأنه ما حبش تعمل معايا لأنه أنا ما نتماشاش مع مصالح الناس هذه اللي راهي تنتقد فيا. تكلم عليه كذلك سي زبير باشي يقول لك أنا يعني أنت اللي ما يصحلكش تخدم مع عمر غريب يعني سي نورمال ما نقدرش نتفاهم معاه on parle pas le même langage. سمعت هو راه في الريد شوسي وانا راني سمعت جو سي با كال ايطاج جو با مو دونك اون بو با سكومبروندر كيفاش تحب نقدر نخدم معاه محال. بغيت نسقسيك دوك وماشي غير على هذا الشيء التقاليد تاعو لي فالور تاعو سا مانيير دو ترافايي سا مانيير دو سيكسبريمي واش نحبط انا المستوى تاعي نو محال هذا. محمد يعني جو مو بوز لا كيسيون يعني زبير باشي ما يحصلوش شرف يخدم مع عمر غريب. علاش؟ غريب اللي خالد ماشي يعني اوجه المقارنه شنو هي؟ زبير باشي طبيب مستوى عالي متربي لاعب سابق يعرف يقرا وسط التاريخ تاع المولوديه ولعب في ليكيب ناسيونال وماركا دي بيت و لي زاني 70 سيتي لا مير بيريود تاع المولوديه. انت وشنو؟ حاجه نسيتها برك جو سوي بروبر اي اونيت هذه Je suis clean. Oui. Dans toute ma carrière, les Khaltonia, ils peuvent témoigner. قلنا برك سي دو كوا باش نعرفوا يعني باش نديروا اوجه المقارنه احنا يعني 40 مليون دالجيريان باش يعرفوا يعني اون فان كونت واحد راهو هنا ما يحصلوش شرف يخدم مع واحد ما على بالوش راهو مصنف نفسه. اسكو لازم يكون اكثر منه. انا فيق واحد عمر غريب يقول لك باللي انا يعني وليت باش نرجع الالقاب لمولوديه الجزائر، يقول لك انا نمد دراهم حتى من جيبي لمولوديه الجزائر. يقول لك الناس اللي راهي تنتقدني الناس اللي راهي تنتقدني لانه ما نتماشاش مع المصالح تاعها، حبست لهم الروبيني كما يقول هو. خلينا الهضره هذيك كرهنا منها. قول لي 15 اون اريير واش كنت انت يا عمر غريب وكيفاش اذا تمد من جيبك صافي عندك اموال كبيره كيفاش درت الثروه هذه؟ برك هذا كيش درت الدراهم اللي وليت تسلف انت العبيد الانديه اي شرطك تريد 50 مليار غادي تسلف من جيبك انت 50 مليار تاع شرطك ما يكفيوش. قلنا برك منين درت الدراهم؟ جيب لي اليوم مصحف حطه قدامك اذا انت تخاف ربي تقول تخاف ربي وقدامك واحد تقول تاع جامع حط يدك في المصحف وقول اقسم بالله ما كنت نديب على جوار. قول اقسم بالله ما نقول لهم نسيدي لك 250 مليون وعندك شهر تاع الولد. حط يدك على المصحف وقولها برك شهر تاع الولد شهر تاع الولد. هذه الطريقه تاع الكود هذا الكود يسموه الكود. لا الكود سقسوا دي جوار سي هذا تاع الولد بهذه الطريقه. بيان سور حتى شوف هذا واش نفهم فيه بوليشينال هذا واش انا ما كنتش معاه باش نفهم فيه الهضره كثيره وانا متيقن منها بس انا ما نتهمكش. حط يدك على القران برك وقول قسما بالله ما كنت ندي مع لي جوار 250 مليون فيه دي جوار نتاع صلاة في 2 ملاير ولا 3 ملاير 4 مليار اصلا كومبيان داني واحسب انت واحسب انت. انا نروح لا دوك نقولوا الاشياء بصراحه واش من برنامج انت عندك هاي فهمني. انت البارح كنت تقول الحراج تاع جامع كيفاش اليوم عنده نظريه كيفاش عنده نظريه واش عنده مشروع اللي ما خلاوهش خلي قال نظريه فاهم كويس كلمه نظريه وشنو المشروع وشنو الاوبجيكتيف وشنو فاهمك وزنو واش المستوى عندك واش المستوى عندك. لعبت البالون في مستوى عالي لعبت البالون في مستوى عالي. واش من مشروع عنده حراج كي تشوف فيه كي تشوف ماهوش مآمن
شغل ان بتي طونفون خايف رايح للمسيد وما داش لي دوفوار تاعو خايف يضربوه. وكانه عطاو له باراغراف يحفظوا تلقوا في لا كونفيرونس دو بريس. حتى في لا كونفيرونس حيرش كان جيت يعني محترم ما تلحقش اكون ديميسيوني. ما نقولوش مش محترم. محترم لو كان جا محترم ما يجيش ويديميسيوني. خلينا محمد يوازن كلامي. تحضر انت مع عمر غريب وعباره الجاهزه وتقول لهم سي نوم دو شو ما صارش شو يقول ما قالش طبيب قاري عند مستوى سير شركات لعب البال في مستوى ما كاش سي نوم دو تشالنج. حبيت تقول لهم اوم دو ماغوي nous allons l'accompagner. nous allons l'accompagner. انت يا اخي انت درت يعني قرار مجلس الاداره انت وخرجت كازوني وقاسي سعيد يجي ولد قدور يكسر لك الديسيجن تاعك ويرد قاسي سعيد وانت ما تفهمش مع عمر غريب ومن بعد دير زوبير باشي انت يا اخي راك بيسيه رئيس مجلس اداره لوجيك ما عندك صلاحيات. انا نفهمك رئيس مجلس يا اخي درتو شركه اسبيه من المفروض عندك صلاحيات. انت ديزيني زوبير باشي وجماعه يعني بطريقه كانت ان بي بيزار مي ديزيني كاين جور ابري شغل انت تفطن. لا كان عمر غريب نعاودو نديرو وحده سي كوا هذا يكون عنده نظريه هذا عنده برنامج. هادو رامي هي شوف يا فيقوا لعمركم هاد قلت لك مولوديه سي باتيمون ناسيونال سي ريفيرونس في الاخر واش يصير المولوديه صافي تقدر تعملوا على المنظومه الكرويه. كيقول لك من فوق بي دي جي تاع شوناطلاك تسمع واحد قوي في الدوله يدير مع الولد الناس ساج اونات انتاج عندهم اسم ومن بعد كان جور ابري ينحيهم ويعفس على البي سي ما عنده حتى شخصيه ويجيب لك واحد يسوقه لك الناس الجيري كاع يجمع على بالكم واش يكون. اسكو حبينا نقولوا بلي نادي مولودية الجزائر لازم يكونوا فيه لي فايو لازم يعني الانجاز الرياضي يكون بلي ماغوي هكا تكلم واش من زعما تشارج عندك لهذه الدرجه. انا اليوم اللي حطك اللي فوق البي دي جي تاع سوناتراك لذلك يكون ما جو سي با وزير او شكون اللي دارك شرف ديال انت باش يبين اذا كان تكسر الحراك السياسي وانا مقتنع بلي قرار سياسي يضربوا به المولوديه اللي عندها لامار يكسروا به الحراك السياسي. باش يكسروا به الحراك السياسي لازم هذا اسمح لي بارك الله المشروع هذا بين قوسين تاع عمر غريب ينجح لازم يربح في ارضيه الميدان. شكون ما يقوليش بلي غدوه التليفون دي زيتوني يخلي المولوديه تربح باش يبان بلي زومبلا عمر غريب شكون ما يقوليش. رشيد الجراج ناخذ راي رشيد الجراج على المولوديه اللي نهار ما يكونوش اموال ما يكونوش امكانيات يكونوا مشاكل. نهار تكون شركه يعني بحجم سوناتراك على راس المولوديه مازال مشاكل في المولوديه. لا على كل حال انا قلت لك من قبل قلت لك المولوديه انا صافي لونطون وانا فاهم باللي سو كلوب ايتيليزي راهم يستعملوا في هذا النادي هذايا. هو دوك كيما قال لك من قبل السيبورتور غدوه السيبورتور واش يهمو لي تيتر. السيبورتور دي مولوديه يحوس على لي تيتر. هذيك قلتها فلاديمير هنا في الاستديو سيبورتور تاع مولوديه يحوس لي تيتر ومن بعد هذاك جابوه بالقاسم ولا قدور ولا واحد اخر ما يهموش. مي لا نوفيل دون اللي هادو ما خمولهاش هي انه غدوه ما تقدروش تعملوا الشعب تاع المولوديه الشيء اللي حبيتوه نتوما درك مع الحراك. الشعب تاع المولوديه وين راهو؟ الشعب تاع المولوديه راهم كاع هما كاع في الطريقه ميدموندي في الشونجمون مع بلادهم. دونك الناس واعيين خلاص vous pouvez pas les utiliser الجماهير vous pouvez pas les utiliser demain. جامي قادر يجي الستاد يسيبورتي المولوديه تاعو اللي يحبها باش تربح لي تيتر بصح باش تديه منا غير نساها لي تيتر صح. العناصر تاع المولوديه يحبوا لي تيتر هذا حقيقه. لو سيبورتور سي بصح كاين اون غروند ماجوريتي دو سيبورتور لي سيرين سمعت يحبوا الفريق تاعهم الكلوب تاعهم سوا ريبريزونتاتيف qu'il y ait une personne سمعت qui soit représentatif et pour lequel les supporters sont fiers. J'ai pitié, j'ai honte pour mon club. J'ai honte pour mon club. Si on se qualifie à des joutes internationales, اسمح لي خويا لازم واحد اللي يمثل الفريق لازم تكون عنده همه. الفريق تاع المولوديه سي ان باتريمون تاريخ كبير. الامباسادور تاع بلاد جمع المولوديه. حبيت نقول حاجه اسمح لي شحال وحنا والله غير قاسي سعيد حاجه اخرى عمر غريب جوستومون هذا واش كاين في مولوديه الجزائر. جوستومون على هذاك الشيء. هاد الناس لي دو بيرسون que tu viens de citer parce que je ne veux même pas citer les gens هادو je veux par mépris je les cite pas لهذه الدرجه لهذه الدرجه parce qu'ils ont fait beaucoup de tort au Mouloudia beaucoup de tort au Mouloudia. Il me semble que les visionnaires les plaçaو الناس هادو
Est-ce qu'ils se rendent pas compte que chaque vendredi ou chaque match مودة تلعب قبل ما يبدا الماتش والشتم والسبان على هاد الناس. السيد اللي بلاصه اليوم كان بعيد على المولوديه. كان الاكس ديريكتور اللي ما نزكيهش في العمليه تاعو باسكو لو كان خدم بنيه كان ما يلحقش لهذه الدرجه. ما يلحقش لهذه الدرجه. si c'était entouré de compétences et de gens qui l'ont كيف يقولوا essayer de le rassurer de le نفهموه ولا يتبع الناس. تنجم تغلط. نجم نغلط او معايا زبير يفكرني يقول لي حاجه هو لا il a voulu faire cavalier seul il a payé les pots cassés هم les pots cassés توكا. هذوك الناس في زوج كانوا يشتموهم صباح وعشيه قبل ما يبدا الماتش يشتموهم. دونك هاد لي فيزيونير اللي جابوه هاد السيد على الحراق ولا مانيش عارف كال ديسان او طلعوا للصاد روحوا شوفوا الصاد سمعوا بودنكم حتى التلفزيون ولاو ينقصوا شاك فوا السبان والكلام الشتم والكلام الدوني على هاد الناس هادو. ما حبيتوش تفهموا يا ناس كيفاش حبيتوا انتم ديريجيو البلاد. الحل اليوم باش يعني نطويو في صفحه مولوديه الجزائر اليوم الحل يعني واش هي المسؤوليه واش هو لو رول تاعكم سي زبير باشي جمال انت راك في النادي الهاوي في مولوديه الجزائر رفيق واحد كيفاش تشوف يعني الحل في مولوديه الجزائر؟ شو محل اللي كلوب اون اوتاج دوك السياسيين تقبضوا عليه ونون سولمون لو كلوب اون اوتاج مي اون سوسيتي مجتمع كامل راهو اون اوتاج مجتمع كامل راح يدمروه. هذا كي نشوف قلت لك انا نقرا دير يعني لو راكورسي توصل دير لو راكورسي تنحي طبيب وتجيب واحد ما كاش تنحي طبيب وشوف على بالكم سوابق اللي كاين ما تخليش نهضر الاشياء ما نحب نتكلم عليهم على بالكم واش كاين منين جا واش دار وكيفاش لحق والصوري شو الكلام معايا الصوري مع فلان وعلى بالنا كيش كانوا يجيبوا ضرب. روحوا شوفوا شكون هاد الناس شوف دير ليكزومبل اللي يبدوه لا جوناس عباك يقول لك خليه يروح يديفولي دو سونس نيجاتيف في الستاد يديفولي خليه يعيط ونشروا لي ماتش كيما قال زعيم نشروا لي ماتش خلي باش يتبعوا طاب شكون لو بليز اوفرون بعد حتى قيمه رياضيه اعطيه له خليه يربح يديفولي يفرح ينسى الهموم تاعو نرقدوه نخضروا بالفوتبول. شكون اللي يقدر بهذا لا باساس هما عمر غريب قدور فلان هادوما اللي ما كاش اضرب لي فالدر المقاومات ترقد الشعب هادو يرقد لا جوناس بهادوما بالناس اللي كيما هادو حنا شبوه تسال في هذا الظرف بالذات. اخي عمر اش عندهم منين عندهم 2017 علاش حد الظرف بالذات داروا باشي وجماعه وداروا دوكا باسكو ديجا كاين ان فيراج احنا ناخذوه في هذا الحراك ان فيراج احنا ناخذوه على بال بلي لاماس اون اورجونس حطوه فرضوه من الفوق اون اورجونس ما جابوش بور ديفا سبورتيف جابوه باش يحطموا الحراك جابوه لاسباب سياسيه بحضه وراح تشوف وانا جو سوي كونفانكو بلي الشعب الجزائري منهم شعب مولودية الجزائر اللي هو واعي يتفطن لهذه الخطه يتفطن لهذه المؤامره il va pas cautionner. احنا اكبر من الفويوتيزم احنا ما عندناش علاقه بالناس كيما هادو. مولود الجزائر فريق كبير فريق تاع شهداء تاع ثورات تاع تاريخ الجزائر كامله ما يمثلنيش بهذا المستوى. احنا ارقى من هذاك وغدوه نتلاقاو ان شاء الله في الحراك ونشوفوا واش كان الشعارات اللي يرفضوهم. سي زبير باش نختم معك الملف هذا تاع مولودية الجزائر كسؤال ولا كلمة أخيرة يعني كلمة أخيرة. أنا على كل حال على بالي باللي واش هو الرول تاعكم اليوم؟ لا الرول تاعنا فهمت رانا اون اوبسيرفاتور فهمت رانا كيما أنا على كل حال جو me suis jamais éloigné du Mouloudia سمعت je suis toujours à son service. Quand l'opportunité se présente et qu'on fait appel à moi, là ce que je voudrais, ajouter, il y a eu un engouement, il y a eu un engouement suite à notre désignation, notre nomination. J'ai reçu beaucoup de messages de félicitations. Il fallait pas تبحث في les dossiers هذوك اللي لقيتهم واللي تكلمت عليهم بالك هذاك هو اللي باسكو هاد لي دوسي هادوما بون جو مي سي انفورمي تكلمت على اشياء خاطئه يعني لا مي ما تكلمتهم دروك هنايا في سي الترافاي كو جي في والخدمه اللي درتها جو لي رومي او بريزيدون دو كونسيل دادمينستراسيون معليش انا ندير خدمتي دروك الى ما نقدرش الخدمه تاعي المسؤوليه تاعي نعرفها هذه هي. دوك قلت لك
دي ميساج دو فيليسيتاسيون ودروك كيسمعوا بهذا الانقلاب هذا لو شونجمون هذايا. انقلاب تعتبروه انقلاب؟ انقلاب سي اون انا بور موا جو لو كونسيدير كوم. قلت لك دونك جي reçu des messages سمعت دو سوتيان عارفين باللي سي كوميم ان كو دور سمعت سا ما سوني من كندا من لندن قال دي ميساج دونكوراجمون. والعناصر كان بزاف من العناصر تاع المولوديه اللي شجعوني فهمت يمون يسيد مي رومونتي المورال. وانا تاني من جهتي نقول لهم faut pas se décourager. سمعت فريق هذايا فهمت فريق il est éternel. C'est un club واحد راهو دو باساج حنا وني دو باساج. il faut pas désespérer. et puis il faut pas moi je supplie les supporters qui ont été contents d'apprendre ma nomination de ne pas leur déception, de ne pas manifester par de la violence ou la part de dans la sérénité. قلت لي سي زبير باشي كي جيت قلت لي باللي هذه ربما اصعب يوم اللي قضيته في راك تشوف راني شويه فهمت ولا غير صح. Non, mais ça, je te dis une chose, Zuber, il ne faut pas rester comme observateur maintenant. Je crois qu'il faut unir les bonnes âmes qui m'écolent et ne pas se laisser faire. Il y en a marre. Il y en a marre, basta. Moi, j'ai toujours été un combattant. Je n'ai jamais baissé les bras. وحنا مرة أخرى حنتوقف مع الصفحة الإشارية ثم عفوا ثم نكمل برنامجنا.